هو استخبى طلع بالعجله هيبداوا يجروا اهو هو مش شافوه اول ما يحصلوه هيفجر نفسه على طول يا باشا ايدك يا باشا لو سمحت محمود اللي مشكو الله يرحمه الله يرحمه فجر نفسه شد الزرار على طول اهو طلع من البيت اهو ده مش بيته يا باشا هو استخبى هنا هو استخبى طلع بالعجله هيبداوا يجروا اهو هم شافوه اول ما يحصلوه هيفجر نفسه على طول يا باشا ايدك يا باشا لو سمحت محمود اللي مشكو الله يرحمه الله يرحمه فجر نفسه شد الزرار على طول